السلام عليكم خاوتنا، ما شاء الله وتبارك. troisième jour تاع شهر رمضان، انا اللي نقولها لكم تغمضوا عينيكم ونقول لكم عيدكم مبارك. بصح خاوتنا ما شاء الله l'équipe راهي تخدم ليل ونهار. خويا نونو 3 ايام راحوا، كما قلنا ال10 ايام الاولين راحوا. فرهد، كلمة للجمهور تاعنا وكيفاش ينجموا يزيدوا يعاونونا. دائما نقول لكم صحة فطوركم وربي يبارك لكم ان شاء الله في كل ما في المال والاولاد والعائلة ان شاء الله. حنا ماذا بينا كما قال راه 3 ايام، وغدوه رمضان يكون راح وبعد تندم عليه، والله العظيم نندموا عليه. يقول لو كان غير صدقت، لو كان عطيت، لو كان درت، لو كان زدت، لو كان عاودت. كاين بزاف مساكين اللي ما كلاوش على بال parce que انت ما عطيتش. هذا حاجة خفيفة برك، واش تصدق والله العظيم غير عام كامل وانت ربي يرفد هذيك البلاء. ان شاء الله باذن الله احنا نزيدوا نطلبوا منكم ان شاء الله، وهذا كاع من عند ربي سبحانه وتعالى. هذا سبحانه ربي تعالى هو اللي موفقنا، هذا اللي صدق ربي يوفقه ماشي هو. ما شاء الله. هذا التوفيق من الله سبحانه وتعالى. كما احنا رانا نديروا هذا العمل هذا، راه كاين بزاف الغاشي الله يبارك، صح ربي راهم وفق هاد الجماعة هادو راهم يخدموا في سبيل الله، وهذا واش انا نحوسوا نخدموا شوية لقبرنا ان شاء الله. امين ان شاء الله. وان شاء الله دائما دائما نقول لكم ربي يبارك لكم في الاهل والمال ان شاء الله. انا واش نقول لكم خاصنا كما قال خويا نونو، دراهمكم كامل راهي هايلك في الماكله، الناس راهي تاكل وراهم يجوا من البعيد. والله العظيم ça fait plaisir كي سيبهم يديروا la chaîne ويربوا شكاره ويروحوا ما يخموا حتى حاجة، وكيفاش ياكل كيفاش يكسر رمضان وكل اسمع. الحمد لله هذه البلاصة، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ربي ان شاء الله يزيد يفتح القلوب تاع الجميع اللي راهم هنا في لندن، north، west، east، south، يحلوا حاجة كيما هذه ويديروا شهر رمضان الباطل، على خاطر la vie راهي very expensive، والله كلش غلا كلش غلا، باش au moins هذيك الصائم هذاك ما ينجمش يخلص يروح كاش restaurant يخلص، au moins حلوا لهم des coins، معليش شهر واحد souffrir. والله العظيم غير شوربة برك، والله العظيم غير شوربة. رانا نشوفهم هناك راهم يجوا، والله غير التبسيمه هذيك نشوفها كي يفرح، surtout يكون خدام ولا يجي ما عندوش وين يطيب، يفرح كي يرفد هذيك الشوربة. ما شاء الله. واحد يعطي له شوربة برك فيها بركة ان شاء الله. كملوا كملوا كملوا، donnez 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 donnez، على خاطرش مازالوا 27 يوم، وباذن الله باذن الله نلحقوا ال target تاعنا بكم، وحنا رانا كاع في سفينة. واش نقول لكم، رمضان كريم، صحة فطوركم. كلمة الاخيرة خويا نونو. بارك الله فيكم، بارك الله فيكم، ان شاء الله ربي يجازيكم على العمل هذا والصدقة تاعكم، وان شاء الله ربي يحفظكم ويحفظ اولادكم ويبارك لكم في الاهل والمال ويبعد عليكم مصائب الدنيا، وان شاء الله ربي يرحم الاموات تاعنا في هذا رمضان وفي هذه الايام المباركة، وان شاء الله ربي يشفي كاع كل واحد مريض وكل واحد محتاج، ان شاء الله ربي يعطي له واش يتمنى ان شاء الله. امين ان شاء الله، امين امين. خوتنا واش نقول لكم، دراهمكم راهم هنا، on est transparent، دوروا اللي تحطوها، 10 اللي تحطوها، 100 اللي تحطوها، 50 تحطوها، راهم ياكلوا بهم الصائم. وحنا واش نقول لكم، كملوا دونيتيو، على خاطرش لا بكم وبلا كما نقول لك بلا ال donation تاعكم نجمو نديروا والو، نابوندوني. بصح حنا ماذا بينا ما نابوندونيش. كملوا خاوتنا كملوا. 251 251 Old Kent Road، اللي راكم في les environs والوقت الفطور على 5:30، 5:45 نبداو نسيرفيو. 251 café auberge، مرحبا بكم، روحوا ترفدوا وتروحوا. بارك الله. سلام سلام سلام.